هات ال shotgun. ارواحي نبعثك انت تلحقيه. شوفي موراك. هاك يدخل دوكو يا مسكين. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد. بو خوتي التعليقات في القناة هذه راهم غير ديرنا Granny Cat تاع المستشفى، ديرنا Granny Cat تاع المستشفى. ما يكون غير خاطركم يا خوتي، راني درت لكم Granny Cat تاع المستشفى، راني لعبتها في ال live في البث المباشر على منصة كيك. رانا كل يوم بث مباشر في مايا. اللي جاو ال live راهم شافوها، واللي ما جاوش راني درت لكم عليها مونتاج يا خوتي، رجعتها تضحك، درت لها ميم تاع تضحكوا منها باش تجيكم ممتعة ومشاهدة ممتعة. Granny Grandpa quality منا الاخر كلش مريقل. يلا let's day 1. Voilà انا رانا في الغرفة هذه، كاين المفتاح هذا ال red key. هنا عندنا ال ammo تاع مول دوكو. وشنو هذا يا جدك؟ bon PC راح له ال Windows. وشنو هذا؟ ايه Granny Cat الاخرى. بصح السلاح هذا وشنو اللي راه شادو هذا السيد راه يلعب به؟ ما عليه. Bon عندك هذه اللي نتخباو فيها، وهنايا نفتحوا الباب هذه بالمفتاح هذا. صح المفتاح هذا نخلوه له. ايه درت الحس دوك تجي Granny. اصبر اصبر بر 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 بر. جاية. هنا كاينه هذه الجثة وراهي Granny. هنا عندنا ammo تاع ال shotgun ثاني. هنا عندك syringe وراهي Granny. ما تسمعش الحس؟ راني اسمع لها. يا جدك فتحت الباب. شوف هنا واش كاين. هل يوجد شيء مفيد هنا؟ ما كاين حتى حاجة مفيدة. و Granny قالت لك I see you. صح. عندك هنايا واش كاين؟ Numéro 16 9 44. شفاولنا عليه خوتي، 16 9 44. شفاولنا على ال numéro هذاك. Granny يسمع لها، راهي منا يغرقوا عليها الباب. حنا نروحو منايا. هنا لازم نجيبو ال rush glue باش نفتحو الباب هذيك. اصبر شوف هنايا. يا صوتي ماسك Granny يا رب. اصبر شنو ما تكسرش تضربك برك. اي خليني نعقب. ايش دك هبلت عليا. اصبر ورا السلاح هذاك ال syringe. ما كاينش ولا هنايا اللي يدير ال syringe. هنا كاين ammo تاع ال shotgun ورا السلاح. وين رايح هذي؟ اصبر شوف ريحة خزري في الماء، ريحة خزري في الماء. اصبر شوف. Voilà حنا نروح نديرو الكود خاوتي. شحال قلتوا لي الكود؟ 16 16 9 44. Voilà voilà هنا واش لقينا؟ Blue key. وهنا كاين زوج les seringues، وهنا لازم نجيبو ال rush glue. الطبيب هذا مسكين هبلو عليه. Bon ندير blue key للباب التحتانيه، نفتحو بيه الباب التحتانيه. وراهي المسكينة الاخرى راحت هي بها. Blue key جاي رمادي، ها اسمه مكتوب blue key. شوف يا ربي ما تمشيش Granny برك لتحت. بس هادشي نوض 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 هادشي Granny نوض. ظهر بار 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 Granny. وراهي Granny مول دوك وهو اللي كيخزر من جهة من هيه. واش نلوحو هذا له؟ خلي شو Granny تجي ليه تجي. وراهي اصبر شوف نفتحو ال blue باب تاع ال blue key. هذه هي. Voilà let's go. واش كاين هذه؟ Hand wheel. هذه نحتاجوها عند الباب اللي كان عندها مول دوك وعندنا syringe له. خصنا سلاح بصح. بزاف جات Granny. يا ربي باش مول دوك وبرك. راه مول دوك وين راه؟ ارواح ارواح. هاوليك. الجاز شي رخيصة. شو يب حرش بيها خاوتي. يب يب يب. شوف لازم نفوتها خاوتي، نحط هذه ونعاود نولي. ولي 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 زرب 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 زرب. هاي ليك هاي جاية. Bon انا فتحنا الباب هذه. هنا كيف فتحنا الباب هذه قال لك ممنوع toucher الباب هذيك. اوه هذو نطلعوهم 1 2 3 4 باش نديزاكتيفو l'électricité. هاد désactiver l'électricité. واش كاين له؟ Safe key. Safe key هذا شنو نفتحو فيه؟ This door is electricity must not. قال لك الباب هذاك راه فيه l'électricité غير ما كالاه toucher. Safe key هذا وين نفتحو به؟ راه شكلو، شفتو راه شكلو وين راه؟ راه شكلو وين نحتاجوه كاع؟ نحتاجوه هنايا. نحتاجوه الفوق. هنا وين نتخبى؟ راه شكلو نحتاجوه الفوق بصح مول دوكو. وجا يا مول دوكو يا ودي حلوك باش تجي. تيري شو تيري بدوكو تيري. السلام عليكم. وعليكم السلام. قسكراني خوتي قسكراني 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 خوتي. ايش تقولي؟ بي واحد timing بحينك زجت هذه ثاني. روح تيري عليها هي ثاني صروح. اصبر ممكن تيري عليها هي ثاني خوتي. ممكن نسيو كيفاش يتيري عليها هي ثاني. اصبر شو اصبر ممكن نديرها لهم منها. اصبر اصبر روح طيح لنا هذيك ثاني صروح. اروح اروح تيري تيري دوكو. شيكور ولدوكو يا. ايش تحكمني؟ اصبر نغلق عليه الباب هذه. ايش دك تيري؟ اسمح لي ولدوكو درب جزارة يا جدك. هبل عليهم وحده. هاي اللي قاعدين يفتحوها بال safe key. Remote. ايه remote télécommande انا ما نحتاجوها لتحت. Bon السلاح هذاك وين راه؟ Syringe. انا لازم نجيب راشكل باش نفتح هذه. شوف خلي هذه الريموت له ولا في حاجة نديها لتحت الريموت هذه. هاي ناضت تقراني خاوتي. اسمع خاوتي نولوا نستعملو مول دوكو باش يليمينيهم هو بدا في بلاصة ما اليمينيهم انايا. لازم نديرو خطه خاوتي كيفاش نربطوه، كيفاش نربطوه هو وياها. هاي اللي قراني يا جدك. روحي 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 روحي. يما راحت شعر على بالك. لازم نربطوها هي ويا خاوتي. لازم نديرو طريقه كيفاش نربطوهم. السلام عليكم. هاو جا هاو جا هو منه هي من. اصبر. وعليكم السلام. استعزيز بزاف. اي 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 اي. الرشكلو هنا. ايه حطسني في الدار اللي فيها الرشكلو حقا. اصبر شوف ورا الريموت هذيك وين كان؟ طاحت لي من هنا. معليش اصبر شوف. هاوليك هو وراه هي وراه هي. تكون فوقها هي. اصبر شوف نروح نفتحوا الباب هذيك تاع لتحتها. درت الحس يا جدك. درت ديك حس يا ربي ما تفيقليش. نحي شو هذه نحي نحي. لا صح هنايا يا جدك. هاليك هنا كاين syringe. راك سمعوا لي سيلندرينا. هنا نحتاجو ال télécommande. راك سمعوا لي سيلندرينا كيف راه يذبح. بصح لازم نجيو ليه ونجيبو له السلاح معانا على بالك. واش اصبر يا جدك اصبر. يا جدك شافتني. شنو هناك ما كاين والو. لازم لي السلاح سلاح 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 سلاح. هنايا let's go السلاح. هذه ما اصبر شوف. هذه ما نهبلوش ولا نقول حاجة. لا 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 نهبلو على مود دوكو خير parce que عنده مفتاح نحتاجوها. هاو جا ارواح مرحبا بك راني نستنى فيك ارواح. ما قصتوش. لا يا بيا قصتو. هاد ال shotgun ارواحي من بعد كنتي تلحقيه. شوفي موراك. هاك يدخل دوكو يا مسكينة. وراك راني ثاني، وين راكي؟ bon السلاح هذا لازم له ال ammo، بصح معليش لكم هذا عندي الدوكو. اجي يا granny، راه واحد تلقيهم انت ثاني، ترى واحد. او granny، ايه granny سحروالك. شوفي شوفي، اوب هاك يدخل. هذه فتحناها. دوكا حقا قلنا نروحو نديو télécommande هذيك اللي نفتحو بها من التحت. وكاين وليد سيريندرينا، وليد سيريندرينا واش نديرو له؟ دير المفتاح. واش المفتاح؟ مفتاح تاع مول دوكو نسيت ما ديتوش. ساتشي شوف شوف، خلو هذه هنايا قبل ما نفتحوها نفوتو ندو shotgun. Bon افتحها شوف. ما شفتها. هاي فتحت. وين راح؟ ليش داك خرج؟ ارواح. ثاني دوكو. اش تعاود عليها؟ ها؟ ايه هذا اللي نقطعو به l'électricité. ضرب l'électricité. لازم نفوت نقطعها قبل باش نجيب فمايا. هذا راح. Bon تلفس لي كاع وين ال shotgun وين راهي؟ ما تقولش عاود داها مول دوكو. عنده يا حاصل عاود دالي shotgun. هاوليك وين راه؟ هذا ال red key. هذه غرفة l'électricité لازم نقطع هذا بهذاك اللي beware of electricity. لازم اسمه، لازم نعاود نقطعها. نقطع نجيب هذاك الاخر اللي قطع. عندنا هذا wire لازم نقطعو. شوف عندك هذه قفله نبزوها وهنايا شي واش نديرو. عندك شنو هي هناك؟ ما كاين. هنا نتخبى. اخرج اخرج. هذه هي voilà هكذايا قطعنا l'électricité نقدروا نتوشو دوكا من تحت. عندك مول دوكو وين راح؟ شنو اش كاين؟ والو. بابا ديك قبيلة قالك ما تمساش فيها l'électricité. وشنو تقول دوكا؟ اي كانت اسكيب يات. ايه هنا نديرو ال padlock key تاع هذاك السيد. وقيلا نديرو ال padlock key ونهربو direct. ودي مدليتش انا وما تروح وين راهي تسمع هذه granny ماشي تبعني هنايا. وقيلا لقيني عند ال virage راه قبيل وما كاش، دوك نلقاه هنايا. السلام عليكم. شو وليد الحرام وين راه؟ شوف وعليكم السلام. يا timing ورا السلاح هذاك اللي راشلو راه. لا بس نجيب السلاح هذاك اللي يهبل عليهم به. السلام عليكم. قصة شي عندي ال ammo لهنايا. Voilà ارواح. هذه وحده ارواح، هذه زوج la poubelle ليه. Bon ال ammo تاعو كاين normalement هنا. Bloqué هذا. وليك وين راه؟ نهبلو على مول دوكو خوتي. وين راك يا زاتش؟ ارقد. شو shotgun فارغة يا زاتشي بلا ammo. هاي حبه ammo. زيد شكون اللي عنده ال ammo يعطينا؟ اعطونا ال ammo. لازم ندير راشكلو لتحت حقها، ماشي اللي تحت déjà ندي غير هنايا هكذا بال ammo bien. ايه master key، master key هذا وين نديروه؟ نخليه له. روح يا granny روح. هاك يدخل، هاك يدخل دوكو يا. زيد هنا واش كاين؟ Control panel key كاين مفتاح تاع مول دوكو حقه ثاني تاعها صراحة. هذاك واش يدير؟ Please نوض، please نوض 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 نوض. ال ammo. صح. اسمع بك فاش نديرو دوكا خاوتي. شو دوك نخليها له. control panel key. Control panel parce que تحتها كاينه واحد control panel هذيك شغل تحتها اللي ضربتنا فيها électricité قبيلة. شو هذا خرا يروح هنايا، اصبر هنايا. وهذه voilà واش صرا؟ قال لك EBM. شنو هذه EBM؟ اللحم تاع السينيرا كما كان ياكل. نزيدو نجيبو المفتاح الاخر. بصح وين نركبو المفتاح الاخر اللي بقى؟ بقانا master key. يا جدك يا جدك يا جدك يا جدك. جتنا جتنا خوتي، اصبر جتنا. هربنا. Easy easy هرب خوتي. اهرب من الباب. وقيل هذاك ال master key اللي كنا شدينو تاع الهروب من الباب. يسمى فرينا هربنا من اسمه، هربنا من القطار، وكنا قادرين ثاني نهربوا من الباب. الباب كان فيها وقيلا زوج مفاتح، ال master key وال key اللي كان عند مول الدوكو. Voilà خوتي هذه كانت Granny Cat تاع المستشفى، رانا هربنا من عندها. اللي يحب يشوف الفيديو كيما هكذايا في البث المباشر، رانا كل يوم بث مباشر على منصة كيك، الرابط تاع البث راه في ال description، ولا ادخل الكيك وكتب ميمحو بلايز ملاصقه، تلقى الحساب تاعي موثق، وارواح تتفرج معنا ال live. تهلاو في روحكم، تلاقوا بعد ايام ان شاء الله فيديو جديد. Peace.